بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة هنعمل مع بعض البسبوسة اللي هي البسبوسة الفرد، مش الجاهزة. احنا عملنا قبل كده الجاهزة، هنعمل المرة دي البسبوسة الفرد. أول حاجة هعملها هحط هنا معلقة كيك شيف، وأنا حطيت كوباية سكر، والسكر ده برضو حسب الرغبة. لو انت بتحبيها مسكرة قوي حطي سكر، لو انت مش بتحبيها مسكرة قوي ما تحطيش، حطي سكر قليل. بعد كده أنا مسيحة زبدة، هنحط الزبدة على البسبوسة ونقلبها كويس قوي. حابة تحطي سمنة حطي، حابة تحطي سمنة على زيت حطي، ده بالنسبة ليكي اختياري او الموجود عندك. بس انا هنا فضلت احط الزبدة، كانت موجودة عندي فقلت احط منها تدي لها طعم حلو. بعد كده الزبدة اندمجت كويس مع دقيق البسبوسة. بعد كده هحط الزبادي، حطينا الزبادي هنعجنها بالمعلقة مش بايدينا، خطوة خطوة كده بالمعلقة، احنا عايزينها متماسكة. واقلبها كويس قوي. على فكرة انا حطيت لها نص من دي مية عشان خاطر كانت متماسكة قوي. بعد كده دهنت الصينية سمنة، دهنا الصينية سمنة، هنزلها في الصينية. انا عايزاها متماسكة، مش عايزاها طرية طرية وفي نفس الوقت متماسكة. فضينا البسبوسة في الصينية اللي احنا هندخلها الفرن. كان عندي بقى شوية باقيين، انا عيالي بيحبوها رفيعة شوية، فضيتها في الصينية التانية. على فكرة ده نص كيلو البسبوسة. بالنسبة للتزويق وش الصينية ده اختياري، ممكن تحطي زبيب، ممكن تحطي سوداني، ممكن تحطي جوز هند، على حسب ما انت عاوزة وعلى حسب ما انت بتحبي. في ناس ما بتحبش جوز الهند فما تحطش جوز هند، في ناس ما بتحبش الزبيب ما تحطش زبيب، الناس ما بتحبش السوداني ممكن تحطي بندق، لوز، اللي انت عايزاه اللي موجود عندك. مش تقفي على حاجة معينة، الموجود عندك حطيه. حطيت رشة سوداني، السوداني برضو بطعمها بيخليها طعمها حلو. لازم بقى تدلعي الناس اللي عندك بقى وتدلعي اولادك. معانا الشربات او السيرم على النار. معايا كوبايتين سكر، عليهم 4 كوبايات ميه. والسر بقى ان الشربات ما يعملش معاكي سكر، حطي عليه معلقه سمنه او معلقه زبده. بعد كده نص معلقه ليمونه اول ما يجي فور، وفانيليا بس. وانسي بقى ان الشربات يعمل معاكي سكر خالص. طلعنا البسبوسه من الفرن ما شاء الله عليها جميله قوي. ودي الصينيه الثانيه ما شاء الله عليها. هو الزبيب خد لون من فوق بس معلش. بعد ما طلعنا الصينيه من الفرن هنسقيها بالشربات او السيرم. ما شاء الله عليه قد ايه هي طريه وجميله. هغطي عليها بقى وهي سخنه كده. بالهنا والشفا.